الشهداء. ومثل ما حكينا، مثل ما حكينا. طلاب تركنا المدارس وجينا لهون لحتى نوصل صوتنا للدولة، لحتى تعرف انه شو حياتنا، شو بدنا نعمل بحياتنا. نحن حياتنا مجهولة، ما نعرفين شو بدنا نأمن، انه بدنا نكون، انه بدنا نعيش بهذا البلد ولا بدنا نسافر ولا بدنا نروح، شو بدنا نعمل ما نعرفين نحن.